اليوم انا اريد احكي قصتي كلها. هواي انا شبعت ضيم من ابوي، ما شفت حنان الام ولا الابو. يا حلاتي العشرة وياكم الأحباب، الديرة وحشة وبابي ينطر دقتي الباب. ابونا هواي شان قاسي، يعني هواي شان ما خايف لا من الله ولا هاي، يعني حتى شان مأذي الجهال وشان معنف بيهم، بس الله يعطي عمو حمزة وهو يعني ساعدنا خلصنا من ابونا. هواي شنا شابعين ضيم احنا، هواي مو شوية. انا بنية كان يصعد فوقاي ويكلني ملح، الله شاهد معك هذا الله. يا حلاتي العشرة وياكم الأحباب، الديرة وحشة وبابي ينطر دقتي الباب. يطق غصينها الشجرة لو نسقيها بترايا. يعني شان ليل ونهار يقتل بيا، يعني ايش قد انا شنت، يعني هاي انا هذا كبر شان يقتل بيا والله، شان ما لا يعطينا اكل لا يعطينا ماي، شان يشيلنا ويحبسنا بالغرفة. اذن خواتي كلهن خمستهن شان مشبهن كلهم ضيم، حصى عليهن المي والاكل، بس الله يعطي عمو حمزة هو ساعدنا خلصنا من ابونا هذا القاسي ما يخاف من الله. هو مو بس ابوي، يعني اثنيناتهم امي وابوي ما يعني ما خايفين من الله، اثنيناتهم يعذبون بينا مو بس ابونا. يعني يا حلاتي العشرة وياكم الأحباب، الديرة وحشة وبابي ينطر دقتي الباب. يطق غصينها الشجرة لو نسقيها بترايا.